هل تعلمين أن جودة البويضات لا تعتمد فقط على العمر؟ بل قد تتأثر أيضا بما تأكلينه وما تتعرضين له يوميا، وحتى بالمكملات التي تتناولينها قبل الحمل بأشهر. هذا ما يناقشه كتاب It Starts with the Egg للباحثة العلمية ريبيكا فيت المتخصصة في البيولوجيا الجزيئية والكيمياء الحيوية، والتي ألفت هذا الكتاب بعد تجربتها الشخصية مع انخفاض مخزون المبيض، واعتمدت فيه على الدراسات العلمية حول جودة البويضات والخصوبة. واليوم سأشاركك معلومتين مهمتين جدا مع الدراسات التي تدعمهما. أولا، هل يمكن لمكمل CoQ10 أن يدعم جودة البويضات؟ أحد أكثر المكملات التي يذكرها الكتاب هو كوإنزيم Q10 أو CoQ10، وهو مركب طبيعي موجود بالجسم يساعد الخلايا على إنتاج الطاقة داخل ما يسمى الميتوكوندريا. ولأن البويضات تحتاج كمية كبيرة جدا من الطاقة لكي تنتج بشكل صحي، اعتقد الباحثون أن دعم الميتوكوندريا قد يساعد في تحسين جودتها. وهذا ما نشرته دراسة في الصين بعنوان يحسن العلاج المسبق بالإنزيم المساعد Q10 استجابة المبيض. شارك في هذه الدراسة 169 امرأة تقل أعمارهن عن 35 سنة، لكن لديهن انخفاض في مخزون المبيض. كيف أجريت الدراسة؟ قسم الباحثون النساء إلى مجموعتين. مجموعة تناولت Q10 بجرعة 200 ملغ 3 مرات يوميا لمدة 60 يوما قبل بدء علاج أطفال الأنابيب، ومجموعة أخرى لم تتناول المكمل. ماذا كانت النتائج؟ النساء اللواتي تناولن Q10 كان لديهن عدد أكبر من البويضات المستخرجة، نسبة أعلى من الإخصاب، عدد أكبر من الأجنة عالية الجودة، والأهم أن الباحثين لاحظوا اتجاها نحو تحسن فرص الحمل السريري حتى وإن لم يكن الفرق كبيرا بما يكفي للحسم النهائي. وهذا لا يعني أن المكمل يصنع المعجزات، لكنه قد يكون أداة داعمة لبعض النساء، خاصة مع التقدم في العمر أو انخفاض مخزون المبيض. النصيحة الثانية لتحسين جودة البويضات قبل الحمل ليست عن شيء يجب أن تتناوليه، بل عن شيء قد يكون من الأفضل أن تقللي منه، وهو الابتعاد عن البلاستيك الساخن قدر المستطاع، لأنه يؤثر على الخصوبة بتأثير بعض المواد الكيميائية مثل بيسفينول A أو BPA الموجودة في بعض أنواع البلاستيك، خاصة عند تسخينه. وهذا ما نشرته دراسة إيطالية بعنوان البيسفينول A خطر متزايد على خصوبة المرأة. ماذا راجع الباحثون؟ قام العلماء بتحليل عدد كبير من الدراسات السابقة التي بحثت تأثير مادة BPA على خصوبة النساء. ماذا وجدوا؟ وجدت المراجعة أن ارتفاع التعرض ل BPA ارتبط بانخفاض عدد البويضات التي يتم الحصول عليها في علاجات الخصوبة، ضعف جودة بعض الأجنة، تراجع فرص انغراس الجنين في بعض الحالات. ويعتقد أن السبب هو أن هذه المادة قد تعمل كمعطل هرموني، أي أنها قد تتداخل مع عمل هرمون الإستروجين داخل الجسم. لهذا ينصح كثير من الخبراء تجنب تسخين الطعام في أوعية بلاستيكية، استخدام الزجاج أو الستينلس ستيل بدلا منها كلما أمكن، تقليل المعلبات إذا أمكن، لأن بعض بطاناتها تحتوي أيضا على BPA. نصيحة أخيرة مهمة جدا: إذا كنت تخططين للحمل، ابدأي هذه التغييرات قبل 3 أشهر على الأقل. لماذا؟ لأن البويضة تحتاج تقريبا 90 يوما لتكمل مراحل نموها داخل المبيض، أي أن ما تفعلينه اليوم قد يؤثر على البويضة التي ستطلق بعد 3 أشهر. وتذكري دائما، هذه الخطوات قد تدعم الخصوبة، لكنها لا تضمن الحمل، واستشارة طبيبك تبقى الخطوة الأهم قبل البدء بأي مكمل أو تغيير كبير. وقبل أن ننهي الفيديو، هناك تنويه هام للنساء اللاتي لا ترغبن في تناول المكملات. فكما ذكرنا سابقا، CoQ10 ليس مادة صناعية غريبة عن الجسم، بل هو مركب طبيعي موجود أصلا داخل الجسم. ولكن يجب أن تعلمين أيضا أنه يوجد في بعض الأطعمة مثل لحوم البقر، خاصة الكبد والقلب، الأسماك الدهنية مثل السردين والسلمون والتونة، بعض المكسرات والبذور مثل الفول السوداني والسمسم، وبعض الخضروات مثل البروكلي والسبانخ. لكن الكميات الموجودة في الطعام عادة تكون أقل بكثير من الجرعات التي استخدمت في بعض الدراسات العلمية. شكرا للمشاهدة. اشترك بالقناة، وضع لايك إذا عجبك الفيديو، وشاركه مع الأصدقاء لتعم الفائدة.